شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ وياكم عباس. رجعتكم فيديو جديد، مقطع جديد من حلقاتنا عن هاي اللعبة. هاي نفس الحرب بس على ايد، يعني نضربهم بوكسيات. شفتها اول شي؟ والله خطأ. اضربها. هذا خير واحد. الله حركة خرب يومك. يلا هسه راح نلعبهم. هسه يريدون منا 4. يا شباب، اللاعب هاي اللعبة خلي يقول له هاي شنو هاي قدامه هاي، يعني اذا اكو شي اخذها عادي يقولون، بس شلون هسه. يلا خلنا نضرب. هاي شوفوها، هاي اللي ورا عبالك شلون هاي مال حرب. قولوا شنو هاي اللاعب هاي اللعبة. What the fucking، شلون ضربني؟ يلا يا شباب، ارجع للمرحلة الثانية لان طبت على الاولى شوية. راجعت شباب، رجعت لكم على ما طبت للثانية، لان بالخطأ طبت الاولى، لازم الا تكتمون كلهم، فقتلتهم ورجعت لكم. عرفتها عرفتها عرفتها. هسه شباب عرفتها الشيء، ما يمكن قبل سنة كان صديق، يا صديقي ابن عمي يلعبها، فهو كان يشوف هيجي، فعلى مود يعني يشوف وين الحارس. فهسه راح نروح نرجع لي ورا ونتخلى ونجيله منه ونقتله. ذكرت هسه والله قاعد تشرب سجاير مو؟ كانت هذا راح يعصب علينا، راح يقتلنا. ما عبالك نفس الثانية؟ لا لا وقف نفس الثانية. يا شباب خلينا نروح على الثالثة. يا شباب اكتشفت خطأ انه ما ادوس الثالثة، ادوس الثانية. فيلا راح نقتلهم. عبالك هم نفس الثانية. وات ما حساسة مكتوبة. لا ضربة ضربة. هاي مرة راح نلعبها لخمسة لأن هاي شوية يعني شوية شنو لحد الآن بالسالفة. يا شباب اكتشف شنو خطأ. يا شباب رجعت لكم، لازم ندوس أخيرة. خطأت أنا بشكل الثاني، الثاني. لا ما. انت؟ What؟ شلون تتفهم؟ ما شنو هاي؟ ايه، استنى كذا. وين هذول؟ بقوا ثلاثة، خاف منا واحد. اوه، عرفت يا شباب. يعني اكتشف هذا وين ورد. لا لا، ليش سأل ابقى. يلا، يا شباب، لهنا وصلنا لنهاية الحلقة، فلا تنسى ال like والاشتراك وال subscribe للقناة. لا تنسى تنشر القناة، تنشر القناة شنو فيسبوك. يلا، لهنا وصلنا لنهاية الحلقة، لا تنسى ال like والاشتراك وال subscribe.